كلارنس سيدورف هو أحد أفضل لاعبين الوسط في التاريخ. حقق الكثير من النجاحات الأوروبية مع الأندية التي لعب لها، ولكن قبلها كيف وصل كلارنس سيدورف إلى هذه النجاحات؟ هذه قصة كلارنس سيدورف من البداية إلى النهاية. في عام 1986 ابتدأ سيدورف مسيرته في نادي أياكس الشباب، وقضى معهم بضع مواسم ليتصعد لفريق تحت 19 عام، ومن ثم في عام 1992 تم تصعيد سيدورف للفريق الأول لأياكس في سن 16. في 28 من شهر أكتوبر كان أياكس يلعب مباراة في كأس هولندا ضد نادي فينلو، وفي هذه المباراة دخل سيدورف كبديل للاعب فرانك ديبور في الدقيقة 58، ليصبح في ذلك الوقت أصغر لاعب يشارك مع الفريق الأول لأياكس بسن 16. قبل أن يشارك في الدوري الهولندي مع أياكس لعب في كأس الاتحاد الأوروبي ضد فيتوريا جيماريش في فوز النادي بهدفين لهدف. دخل سيدورف كبديل في مباراة في الدوري ضد غرونينغن في الدقيقة 76 بدلا عن ميشيل كريك في انتصار النادي ب3 أهداف. أبرز مباراة لسيدورف في هذا الموسم كانت ضد فيتز عندما دخل بديلا لروب ألفنيل في الدقيقة 46 وسجل هدفا في الدقيقة 67. في نهاية الموسم الأول لسيدورف لعب النادي في نهائي كأس هولندا ضد هيرنفين، وحصد النادي اللقب ب6 أهداف لهدفان، لكن لم يلعب سيدورف في النهائي. أنهى النادي الموسم في المركز الثالث خلف فاينورد وأيندهوفن. في بداية الموسم الجديد لعب النادي في درع يوهان كرويف ضد فاينورد، وانتصر أياكس برباعية. في هذا الموسم كانت هناك العديد من المباريات البارزة لسيدورف التي سجل فيها هدف ضد غرونينغن وهيرنفين وأوتريخت وفيلم. أنهى أياكس الموسم في المركز الأول أمام فاينورد وأيندهوفن. بدأ الموسم الجديد بمباراة درع يوهان كرويف ضد فاينورد وحصدوا اللقب ب3 أهداف. في دوري الأبطال جاء أياكس في المجموعة الرابعة مع نادي أيك أثينا والميلان وسالزبورغ، وتصدر أياكس المجموعة ب10 نقاط ب4 انتصارات وتعادلين. دور ربع النهائي كان ضد نادي هادوك سبليت الكرواتي، وانتصروا في مباراة الإياب بثلاثية. أبرز مباراة لسيدورف الدوري كان ضد سبارتا روتردام بانتصار النادي ب8 أهداف، وساهم سيدورف بهدفان بهدف وصناعة. في نصف نهائي دوري الأبطال كان أياكس قد جاء مع نادي بايرن ميونخ الذي تأهل على حساب نادي كوتبورغ السويدي في الدور السابق، وانتهت مباراة الذهاب بالتعادل سلبي، لكن كان الحسم في مباراة الإياب. Aan de rechterkant. Daar is Witicek met een goede koptop. Dat Overmars. Daar gaat Kanu. En daar is Ronald de Boer met. Dit is zijn eerste grote wedstrijd voor Ajax. Liedmanen draait weg. Liedmanen! Feit is dat Scholl de penalty mag nemen en Van der Sar nog. Kluivert. Overmars. Nu dan. بعد نهاية المباراة وانتصار أياكس ب5 أهداف تأهل أياكس لنهائي دوري أبطال أوروبا، وكان النهائي ضد ميلان الذي تأهل على حساب نادي باريس سان جيرمان في الدور السابق. Kaart 1-2 gaat hij aan met Kluivert, krijgt de bal niet terug. Kluivert met de punt van de schoen. Patrick Kluivert. Albertini. Rijkaard. بعد انتصار أياكس في النهائي حقق سيدورف أول دوري أبطال له، وقال سيدورف لاحقا أن الأمر كان سهلا في وقتها ولم أكن أشعر بصعوبة الذي فعلناه، ولكن استوعبتها الآن. انتقل سيدورف لنادي سامبدوريا بقيمة 3 ملايين يورو بعد النجاحات الكبيرة مع أياكس، وقال سيدورف عن هذا الانتقال: بعدما حققت دوري الأبطال شعرت أنني أريد التطور وأن أحصل على تحدي جديد، لأنني أحسست أن هناك بعض الأمور في أياكس لن تفيد التطور الشخصي. لم يكن هذا الانتقال لسامبدوريا في الواقع من المفترض أن يحدث، بل كان سيدورف سينتقل لنادي آخر في صفقة مبادلة، لكن اللاعب الذي كان من المفترض أنه سيغادر وسيأتي سيدورف بدلا عنه رفض الرحيل ولم تتم الصفقة، مما أدى لانضمام سيدورف لنادي سامبدوريا. في الجولة 16 كان سامبدوريا في المركز 12 ولعبوا ضد الميلان صاحب المركز الأول وخسروا ب3 أهداف. بعد 14 جولة تحديدا في الجولة 30 لعب سامبدوريا ضد اليوفي صاحب المركز الثاني، بينما كان البيوتريكياتي في المركز الثامن، ولكنهم انتصروا ب3 أهداف على اليوفي. وأيضا بعد الجولتين انتصروا على الميلان صاحب المركز الأول بنفس النتيجة. في نهاية الموسم لعب يورو 1996 في إنجلترا، واستدعي سيدورف للمنتخب الهولندي، ولكن خسروا ضد فرنسا في دور ربع النهائي بضربات الجزاء. مع بداية الموسم قرر سيدورف عدم الاستمرار مع نادي سامبدوريا، وغادر للنادي المرينجي ريال مدريد بقيمة 8 ملايين يورو بعدما جلب انتباه المدرب فابيو كابيلو لأنه لعب ضد الميلان مرتين في ذلك العام، ولأنه كان يلعب بشكل رائع. اتصل كابيلو بعد المباراة
المباراة الأخيرة التي لعبها سيدورف ضد الميلان وسأله مباشرة: هل تريد المغادرة معي لريال مدريد؟ وقال سيدورف: نعم، أريد الانتقال لريال مدريد. وفعلا جاء سيدورف إلى الميرينجي. في الجولة 16 من الدوري كان الميرينجي سيلعب ضد برشلونة، وانتصر ريال مدريد بهدفان وصنع سيدورف الهدف الثاني. في كأس الملك تعادل النادي إيجابيا مع برشلونة في مباراة الإياب، ولكنهم قبلها قد خسروا في الذهاب ب3 أهداف لهدفان، مما يعني تأهل برشلونة بالمجموع 4 أهداف ل3. في إياب لقاء برشلونة في الدوري تحديدا في الجولة 37 خسر ريال مدريد بهدف. حقق ريال مدريد الدوري في نهاية الموسم ب92 نقطة. في بداية الموسم الجديد تحديدا في الجولة 9 من الدوري كان ريال مدريد سيلعب ضد برشلونة، ولكن خسروا ب3 أهداف لهدفان. في دوري الأبطال كان ريال مدريد في المجموعة الرابعة مع بورتو وأولمبياكوس وروزنبورغ، وتصدر ريال مدريد المجموعة. في دور ربع النهائي جاء ريال مدريد مع باير ليفركوزن وتعادلوا إيجابيا في الذهاب. في الجولة 28 لعب ريال مدريد في إياب كلاسيكو الدوري ضد برشلونة، ولكن عادوا لخسارات ب3 أهداف. في إياب ربع النهائي انتصر ريال مدريد على باير ليفركوزن ب3 أهداف، وصنع سيدورف الهدف الأول للميرينجي. في نصف النهائي جاء ريال مدريد مع نادي بروسيا دورتموند الذي تأهل على حساب بايرن ميونخ في الدوري السابق، وجاءت مباراة الذهاب ضد بروسيا دورتموند. Salió muy bien Roberto Carlos, rompiendo fuera de juego. Roberto Carlos y Morientes. Ha marcado Morientes. Está ahí para Carambé, Morientes, Carambé. Qué balón le ha dado. Sube Zucker. Carambé, gol. Bueno. بعد الانتصار بهدفان في الذهاب تعادل ريال مدريد مع دورتموند في الإياب. كان نهائي دوري أبطال أوروبا ضد يوفنتوس الذي تأهل على حساب موناكو في الدوري السابق، وجاءت مباراة النهائي. A punto de llegar Raúl. Roberto Carlos. Roberto Carlos Mijatovic. ¡Gol! Ha marcado el Madrid. Del Piero. Bien, Fernando Redondo. Muy bien. Balón. Final. El Madrid campeón de Europa. Del entrenador, de los jugadores. بعد الفوز بالنهائي بهدف ضد اليوفي حقق سيدورف ثاني لقب دوري الأبطال وفي ثاني نادي. بعد نهاية الموسم لعب سيدورف كأس عالم 1998 في فرنسا، وجاءت هولندا في مجموعة مع كوريا الجنوبية وبلجيكا والمكسيك، وأنهت هولندا في المركز الأول ب5 نقاط. في دور ثمن النهائي وقعت هولندا مع يوغوسلافيا وفازوا عليهم بهدفان لهدف. في ربع النهائي واجهت هولندا الأرجنتين وانتصروا بهدفان لهدف. في نصف النهائي خسرت هولندا ضد البرازيل ب4 أهداف لهدفان بضربات الجزاء. في مباراة تحديد المركز الثالث واجهوا كرواتيا وخسروا بهدفان لهدف، وانتهى مشوار هولندا في كأس العالم. في بداية الموسم كان ريال مدريد سيلعب في كأس السوبر الأوروبي مع بطل كأس سكوس الأوروبية نادي تشيلسي، ولكن خسر الريال بهدف. في بداية الدوري تحديدا في الجولة الثالثة لعب ريال مدريد ضد برشلونة وتعادل الفريقين إيجابيا بهدفان لهدفان. في دوري الأبطال وقع النادي في المجموعة الثالثة مع شتورم غراتس وسبارتاك موسكو وإنتر ميلان، وجاء ريال مدريد ثانيا خلف الإنتر في هذه المجموعة. لعب الريال في كأس الإنتر كونتيننتال ضد بطل الكوبا ليبرتادورس فاسكو دي جاما وانتصروا بهدفان لهدف، وصنع سيدور في الهدف الثاني وحصدوا بطولة الإنتر كونتيننتال. في الدوري بعد 13 جولة تحديدا في الجولة 17 لعب ريال مدريد ضد ريال مايوركا، وبالرغم من الخسارة بهدفان لهدف سجل سيدور في هدف المرينجي الوحيد. في الجولة 22 كان الريال سيلعب في الكلاسيكو ضد نادي برشلونة، ولكن خسر الريال ب3 أهداف نظيفة. في ربع نهائي دوري أبطال أوروبا واجه الريال نادي دينامو كييف وتعادلوا إيجابيا في الذهاب، ولكن خسروا بهدفان في الإياب ليخرجوا من دوري الأبطال. في الجولة 36 من الدوري كان المرينجي سيلعب في إياب لقاء مايوركا في الدوري وانتصروا عليهم بهدفان لهدف. في كأس الملك تأهل الريال لنصف النهائي ضد فالنسيا وخسروا بنتيجة كبيرة تعادل 6 أهداف في الذهاب، وحتى مع انتصارهم في الإياب تأكد خروجهم من الكأس، وانتهى هذا الموسم بفشل في كل البطولات. في بداية الدوري الإسباني تحديدا في الجولة 7 لعب ريال مدريد الكلاسيكو ضد برشلونة وتعادلوا إيجابيا بهدفان لهدفان. في دوري الأبطال جاء ريال مدريد في دور المجموعات الأول في المجموعة الخامسة مع النادي النرويجي مولدا وأولمبياكوس وبورتو، وحل أولا في هذه المجموعة. في دور المجموعات الثاني جاء النادي مع روسنبورغ ودينامو كييف وبايرن ميونخ، وحل المرينجي في المركز الثالث في هذه المجموعة. في الانتقالات الشتوية انتقل سيدورف لنادي انتر ميلان بحكم وجود بعض المشاكل المالية لدى ريال مدريد، وقال سيدورف لاحقا: لم أكن أريد المغادرة، وأيضا لم أكن سعيدا عند مغادرتي لأنه قيل لي بأنني لست للبيع، ولكن بعدها أجبروني على الرحيل. في المباراة العاشرة لسيدورف مع الانتر والجولة 25 من الدوري لعب الانتر ضد لاتزيو وتعادلوا إيجابيا بهدفان لهدفان، وصنع سيدورف هدف الانتر الثاني.
بعد 4 جولات في الجولة 30 لعب الانتر ضد اليوفي، وبالرغم من خسارتهم بهدفان لهدف سجل سيدورف هدف الانتر الوحيد. قبلها ب4 أيام وصل الانتر لنهائي كأس إيطاليا ضد لاتسيو، وخسروا في ذهاب النهائي بهدفان لهدف، وتعادلوا سلبيا في الإياب، وخسروا ثنائية الدوري والكأس. في نهاية الموسم لعب يورو 2000، وجاءت هولندا في المجموعة الرابعة مع التشيك والدنمارك وفرنسا، وانتصرت هولندا على المنتخبات الثلاث وتأهلت دور ربع النهائي، وواجهت يوغوسلافيا وانتصرت ب6 أهداف لهدف ليتأهلوا لنصف النهائي مع إيطاليا، ولكن خسروا بضربات الجزاء ب3 أهداف لهدف. في بداية الموسم لعب الانتر في تصفيات دوري الأبطال ضد هيلسنغبورغ، وخسروا في الذهاب بهدف، وتعادلوا سلبيا في الإياب لكن لم يتأهلوا لدوري الأبطال. لعب الانتر في كأس السوبر الإيطالي ضد لاتسيو، ولكن خسروا ب4 أهداف ل3. في رابع جولة من الدوري لعب الانتر ضد روما، وانتصروا بهدفان، وصنع سيدورف هدف الانتر الأول. بعد 4 جولات في الجولة 9 لعب الانتر ضد البيانكونيري، وتعادلوا إيجابيا بهدفان لهدفان. في دور ثمن النهائي من دوري الأبطال قابل الانتر نادي ديبورتيفو ألافيس، وتعادلوا إيجابيا ب3 أهداف ل3 بعد عودة من ديبورتيفو ألافيس، ولكن خسروا في الإياب بهدفان. في الجولة 21 خسر الانتر ضد روما ب3 أهداف لهدفان. في الجولة 26 كان الانتر سيلعب ضد البيانكونيري، ولكن لم يلعب سيدورف إلا في آخر 5 دقائق من المباراة. في موسم 2001-2002 لم يشارك سيدورف إلا في 20 مباراة في الدوري، وكان في 14 مباراة في الدكة. ولكن في الجولة 29 لعب الانتر ضد اليوفي، وكانت هذه أبرز مباراة لسيدورف في هذا الموسم، حيث سجل الهدف الأول للانتر بصاروخية من القدم اليسرى. وسجل الهدف الثاني أيضا بصاروخية، ولكن هذه المرة قرب منتصف الملعب. بعد جولتان لعب الانتر ضد روما، وانتصروا ب3 أهداف لهدف، لكن لم يساهم سيدورف بهذا الانتصار. في بداية الموسم انتقل سيدورف لنادي اي سي ميلان، وقال سيدورف لاحقا المدرب هيكتور كوبر أراد التغيير، وقال أن من الممكن بأنك أنت ورونالدو أن تغادروا، وذهب رونالدو لريال مدريد وذهبت أنا للميلان. في أول 9 مباريات من الدوري لم يخسر الميلان إلا في مباراة واحدة. في دوري الأبطال جاء الميلان في دور المجموعات الأول مع بايرن ميونخ ولينس وديبورتيفو لاكورونيا، وحل الميلان أولا في هذه المجموعة. في الجولة 9 من الدوري لعب الميلان ضد اليوفي، وخسروا بهدفان لهدف. بعد جولتان لعب ديربي ميلانو، وفاز الميلان بهدف. في دور المجموعات الثاني جاء الميلان مع لوكوموتيف موسكو وبروسيا دورتموند وريال مدريد، وأنهى الميلان أولا في هذه المجموعة. في الجولة 26 لعب الميلان ضد يوفنتوس، وفازوا بهدفان لهدف. في ربع نهائي دوري الأبطال جاء الميلان مع اياكس، وانتهت مباراة الذهاب بالتعادل السلبي، لكن انتصر الميلان بالإياب ب3 أهداف لهدفان. في نصف النهائي لعب ديربي ميلانو ضد الانتر الذي تأهل على حساب فالنسيا في الدور السابق، ولكن جاءت مباراة الإياب المثيرة. C'è Martins appostato, attenzione Maldini, Martins scatta, Martins, rete, Martins, incredibile. على التعادل الإيجابي في الإياب تأهل الميلان بقاعدة أهداف خارج الديار. كان نهائي دوري الأبطال أوروبا ضد اليوفي الذي تأهل على حساب ريال مدريد في الدوري السابق. لا هذا مو ترام، هذا اللاعب زلايتا واحد الفريقين، ويكمل الشوط الاول ربع ساعه يستطيع ان يفوز بالمباراه. منشوط اللعب الله ملعوبه والكره الله ولا ارضي ولا فوق يصيدها جول جول ليادلي برندلي جول سجل ايوه اسمر وسدد الاسمر وصعدها رقم 4 كلاتسي مونتيرو نيستا يا نيستا جول شوت وسجل جول خلاص مثل ما انهى امام انتر ميلان الهدف ايضا انشيلوتي. بعد الانتصار بضربات الجزاء حقق سيدورف ثالث دوري أبطال له في ثالث نادي، وهكذا يكون حقق رقم قياسي تاريخي. في بداية الموسم لعب الميلان ضد اليوفي، وخسروا بضربات الجزاء بنتيجة 6 أهداف ل4.
من ثم لعب الميلان ضد بورتو بطل الدوري الأوروبي في السوبر الأوروبي وفاز الميلان بهدف. بعد 7 جولات من الدوري لم يذوق الميلان طعم الخسارة نهائيا. في دور مجموعات دوري الأبطال جاء الميلان مع أياكس وكلوب بروج وسيلتا فيغو وتصدر الميلان المجموعة ب10 نقاط. في الجولة الثامنة من الدوري تعادل الميلان إيجابيا مع اليوفي. في الجولة 15 لعب الميلان ضد روما وفازوا بهدفان لهدف وصنع سيدورف الهدف الأول للميلان. لعب الميلان في كأس الانتر كونتيننتال ضد بوكو جونيورز بطل الكوبا ليبرتادورس ولكن خسر الميلان بضربات الجزاء ب4 أهداف لهدفان. في الدوري 16 انتصر الميلان على سبارتا براغ وفاز الميلان ب4 أهداف لهدفان. في الجولة 25 من الدوري لعب الميلان ضد اليوفي وانتصر الميلان ب3 أهداف لهدف وساهم سيدورف بكل الأهداف بهدفان وصناعة. في دور ربع النهائي انتصر الميلان على الديبورتيفو لاكارونيا ب4 أهداف لهدف ولكن خرجوا بالإياب بعد الخسارة ب4 أهداف وبالمجموعة 5-4. في الجولة 32 لعب الميلان ضد روما وانتصروا الميلان بهدف. بعد نهاية الموسم لعب سيدورف في يورو 2004 في البرتغال وجاءت هولندا في مجموعة مع لاتفيا وألمانيا والتشيك وأنهت هولندا خلف التشيك في المركز الثاني ب4 نقاط. في دور ربع النهائي واجهت هولندا السويد وانتصروا ب5 أهداف ل4 في ضربات الجزاء وقابلوا في دور نصف النهائي البرتغال. المنتخب البرتغالي ديكو وجول في مصلحة المنتخب البرتغالي. شوف مرة ثانية والله الوضع العام الآن في الملعب أقول أن البرتغال صعب أن تسقط ولكن سقوطها البرتغال الصاعد الأول إلى المباراة النهائية. بعد الخسارة أمام البرتغال بهدفان لهدف خرجت هولندا من اليورو. في بداية الموسم لعب الميلان أمام لاتسيو في السوبر الإيطالي وانتصروا ب3 أهداف. بعد مرور 25 جولة من الدوري لم يذوق الميلان طعم الهزيمة إلا 3 مرات وكانوا في المركز الأول. في دوري الأبطال جاء الميلان مع سيلتيك وشختار دونيسك وبرشلونة وحلوا في صدارة المجموعة. في الجولة 26 لعب ديربي ميلانو وانتصروا بهدف. في دور ثمن النهائي واجه الميلان مانشستر يونايتد وانتصروا ذهابا بهدف بصناعة سيدورف وانتصروا بالإياب بهدف أيضا. في دور ربع النهائي تواجه الميلان مع الانتر وانتصروا ذهابا وإيابا ب5 أهداف. في نصف النهائي تقابل الميلان مع PSV ايندهوفن الذي تأهل على حساب أولمبيك ليون وانتصروا عليهم بهدفان في الذهاب ولكن حدثت صدمة كبيرة في الإياب. Салинг нынче футболист Селтика, и вот как раз он рвется вперед, удар! И будет делать корейец, обыгрывает он Кафу, навешивает, бразилец с мячом, навешивает, удар! Передача вперед, есть еще шанс, удар! بعد خسارة الميلان ب3 أهداف لهدف تأهل الميلان إلى نهائي دوري أبطال أوروبا بقاعدة الأهداف خارج الديار. في الجولة 35 من الدوري خسر الميلان ضد اليوفي بهدف. نهائي دوري الأبطال كان ضد ليفربول الذي تأهل على حساب تشيلسي في الدور نصف النهائي. وضربة حرة من الناحية اليمنى على طول عن طريق بيرلو. الله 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 على طول بمرر خطرة جول خرج اوفسايد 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 كرة ملعوبة وخطرة تلعب عرضية جول تلعب عرضية جول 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 وتقدم إلى الأمام وكرة خطرة هذه تلعب بالجول تلعب بالجول الله خلصا في كافو والمحاولة الثانية بالراس الله الله كرة القدم محاولة والتسديدة الله الله الامبروش جول بلنتي والتعادل يدرع والهدف الثالث والهدف الثالث والهدف الثالث يا اخي مباراة تركيبيا ويشوت يشوت جول تقدم يشوت سيسي جول جول سيسي توماس جول توماس وامل بيسجل لا يحط جول قدم سميتشر ويحطها بالجول جول تستمر لو لم يسجل خسر. في نهاية المطاف خسر الميلان وسيدورف دوري الأبطال. بعد مرور 14 جولة من الدوري كان الميلان في المركز الثامن عشر رغم أنه لم يذق طعم الخسارة إلا 3 مرات. في دوري الأبطال جاء الميلان في مجموعة مع فنربخشة وشالكة وPSV ايندهوفن وتصدر الميلان المجموعة ب11 نقطة. في الجولة 15 من الدوري خسر الميلان في الديربي ب3 أهداف لهدفان. في الجولة 19 خسر الميلان بهدف ضد روما. في دور ثمن النهائي من دوري أبطال أوروبا لعب الميلان ضد بايرن ميونخ وتعادلوا إيجابيا بهدف لهدف وانتصروا في الإياب ب4 أهداف لهدف. في ربع النهائي واجه الميلان ليون وتعادلوا سلبيا في الذهاب وانتصروا ب3 أهداف لهدف في الإياب.
في الجولة 34 من الدوري لعب الميلان ضد الانتر وانتصروا عليهم بهدف من صناعة سيدورف. في نصف نهائي دوري ابطال اوروبا واجه الميلان برشلونة وخسروا بالذهاب بهدف وتعادلوا سلبيا في الاياب مما يعني خروجهم من البطولة. بعد مباراة ليفورنو في الدوري وقبل مباراة بارما في الدوري تم الكشف عن فضيحة الكالتشوبولي في 4 يوليو في عام 2006 وكانت هناك 5 فرق متورطة وكانت الميلان واليوفي ولاتسيو وفيورنتينا وريجينا وعوقب الميلان بخصم 30 نقطة منه من موسم 2004-2005 و8 نقاط من موسم 2005-2006. رغم أن هولندا لعبت كأس عالم 2006 لكن مدرب المنتخب ماركو فان باستن لم يستدعي سيدورف للمنتخب لاعتماد أسلوبه والذي هو الاعتماد بشكل كبير على المواهب. في الجولة 9 من الدوري كان الميلان في المركز 14 وواجهه الانتر صاحب المركز الأول وبالرغم من الخسارة ب4 أهداف ل3 سجل سيدورف هدف الميلان الأول. بعد جولتان لعبوا ضد روما الذي كان في المركز الثالث وكان الميلان في المركز السادس عشر وخسروا بنتيجة 2-2. في دوري الأبطال وقع الميلان في مجموعة مع أندرلخت وإيك أثينا وليل وحلوا في المركز الأول ب10 نقاط. واجه الميلان سيلتيك في دور 8 النهائي وانتهت مباراة الذهاب بالتعادل السلبي ولكن انتصروا في الإياب بهدف. في الجولة 28 من الدوري لعب ديربي ميلانو وكان الإنتر في المركز الأول بينما كان الميلان في المركز السادس وخسروا ب2-2. في الجولة 30 تعادل النادي إيجابيا مع روما. في ربع النهائي واجه الميلان بايرن ميونخ وتعادلوا إيجابيا ب2-2 في الذهاب وانتصروا ب2 في الإياب وساهم فيهم سيدورف بهدف وصناعة. في نصف النهائي جاء الميلان مع مانشستر يونايتد الذي تأهل على حساب روما بسباعية في الدور السابق وخسر الميلان ب3 أهداف ل2 في الذهاب ولكن جاءت مباراة الإياب في السان سيرو. تمشي الكرة مرة أخرى للفريق الطلياني الكنترول من الهولندي سيدورف خطيرة شوطة كاكا والهدف ميلانو يلعب بالكرة ويوزع القائم الأول خطيرة هي سيدورف مش ممكن فرصة أخرى سيدورف الثاني والله الثاني جابها الهولندي ولعها ميلانو اكتبها باي باي ممكن باي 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 اديوس تشاو مانشستر مبروك يا ميلانو خلاص بالثلاث ميلانو. تأهل الميلان لنهائي دوري أبطال أوروبا بمساهمتين من سيدورف بهدف وصناعة ليواجه ليفربول بتكرار النهائي قبل موسمين ولكن هذه المرة كان النهائي في أثينا. واحد أخطر من الثاني بيرلو يتقدم وجول راتل الميلان كاكا سيلعب كرة إنزاغي من القلوب أمير القلوب أجمل ميلانو كامبيون في الراس الأول وجول 20 ثانية للوصول وهو ابن اليوفي. مبروك لميلان هاردك يا ليفر. بعد الانتصار ب2-2 حصد سيدورف رابع لقب دوري أبطال له. في بداية الموسم لعب الميلان في كأس السوبر الأوروبي ضد إشبيليا بطل كأس الاتحاد الأوروبي للموسم السابق وانتصر الميلان ب3 أهداف لهدف. في الجولة 9 من الدوري قابل الميلان روما وخسروا بهدف. في دوري الأبطال وقع الميلان في مجموعة مع شختار دونسك وبنفيكا وسيلتيك وتصدر الميلان مجموعة ب13 نقطة. في كأس العالم للأندية واجه الميلان نادي أورا وريد وفازوا عليهم بهدف سيدورف وقابلوا في النهائي نادي بوكا جونيورز الأرجنتيني. ريكاردو كاكا يضرب كاكا الثاني جول 1-0 للميلان 1-0 لكن كيف ستكون تمشي كرة عرضية جول يلعبها اندريا بيرلو خطيرة فرصة كبيرة والهدف الثاني الهدف السريع اركنها له العبها له اضربها له سجلها له توبها له باي باي بينما هجوم خطير والرابع للميلان فرصة والهدف الثاني ممكن يقول له ضاعته في المرمى والهدف يضيع. انتصر الميلان ب4 أهداف لهدفان وحصل لقب كأس العالم للأندية. في الجولة 17 من الدوري خسر الميلان ب2-2 في ديربي ميلانو. خرج الميلان من دوري أبطال أوروبا بعدما خسروا ب2 من نادي أرسنال. في الجولة 28 من الدوري خسر الميلان أمام روما ب2-2. في الجولة 39 لعب الميلان في ديربي ميلانو وانتصروا ب2-2. في بداية الموسم الجديد تحديدا في الجولة 5 من الدوري لعب ديربي ميلانو وانتصروا بهدف.
في الجولة 16 من الدوري لعب الميلان ضد اليوفي وخسروا ب4 أهداف لهدفان، وعلى الرغم من الخسارة صنع سيدورف هدف الميلان الثاني. في هذا الموسم لم يتأهل الميلان لدوري الأبطال، لكن تأهلوا لكأس الاتحاد الأوروبي ووقعوا في مجموعة مع هيرنفين وبورتسموث وسبورتينغ براغا وفولفسبورغ، وحل الميلان في وصافة المجموعة ب8 نقاط خلف فولفسبورغ صاحب المركز الأول ب10 نقاط. في الجولة 24 خسر الميلان في دربي ميلانو بهدفان لهدف. في الجولة الثالثة من كأس الاتحاد الأوروبي وقع الميلان أمام فيردر بريمن وتعادلوا إيجابيا ذهابا وإيابا، ولكن خرجوا من كأس الاتحاد الأوروبي بقاعدة الأهداف خارج الديار. في الجولة 35 من الدوري تعادل الميلان مع اليوفي إيجابيا بهدف لهدف، وسجل سيدورف هدف الميلان الوحيد في هذه المباراة. في ثاني جولة من الدوري في الموسم الجديد خسر الميلان ب4 أهداف أمام الإنتر. في الجولة 8 من الدوري لعب الميلان ضد روما وانتصروا عليهم بهدفان لهدف. عاد الميلان لدوري الأبطال في هذا الموسم، ووقع النادي في مجموعة مع نادي زيورخ ومارسيليا وريال مدريد، وأنهى الميلان بوصافة هذه المجموعة ب9 نقاط خلف ريال مدريد ب13 نقطة. في الجولة 21 من الدوري لعب الميلان في الديربي وخسروا بهدفان. في دور ثمن النهائي خرج الميلان من دوري الأبطال أمام اليونايتد بخسارة في الذهاب ب3 أهداف لهدفان، وخسروا في الإياب برباعية. في الجولة الأخيرة من الدوري واجه الميلان اليوفي وانتصروا بثلاثية، وصنع سيدورف هدف الميلان الأول. غاب سيدورف في هذا الموسم عن 11 مباراة إثرا لعدة إصابات تعرض لها. في الجولة الثالثة تعادل النادي إيجابيا مع أودينيزي بهدف لهدف. في الجولة السادسة لعب الميلان ضد يوفنتوس وخسروا بهدفان. في دوري الأبطال وقع النادي في مجموعة مع النادي البيلاروسي باتي بوريسوف وفيكتوريا بيلزن وبرشلونة، وأنهوا كوصيف ب9 نقاط خلف برشلونة ب16 نقطة. في الجولة 23 من الدوري لعب الميلان ضد أودينيزي وانتصروا بهدفان لهدف. في دور ثمن النهائي انتصر الميلان ب4 أهداف، وغاب سيدورف عن مباراة الإياب بسبب إصابة تمدد العضلات التي خسر الميلان فيها ب3 أهداف، ولكن تأهلوا بشق الأنفس للدور التالي. تأهل الميلان لدور ربع النهائي ضد برشلونة وتعادلوا سلبيا في الذهاب، ولكن خسروا ب3 أهداف لهدف في الإياب. بعد نهاية الموسم انتقل سيدورف لنادي بوتافوغو البرازيلي، وفي البرازيل نظام الموسم يختلف بشكل كبير عن إيطاليا، حيث يعتمدون على النظام العام الميلادي لكل موسم. في الجولة 18 من الدوري قابل بوتافوغو نادي أتلتيكو مينيرو وخسروا ب3 أهداف لهدفان. بعد 10 جولات لعب بوتافوغو ضد فلومينينزي وخسروا بهدف. بعد 9 جولات تحديدا في جولة ما قبل الأخيرة خسر نادي بوتافوغو أمام أتلتيكو مينيرو ب3 أهداف لهدفان. في ثالث جولة انتصر بوتافوغو بهدفان لهدف على كروزيرو. في الجولة السابعة قابل بوتافوغو نادي غريميو، وبالرغم من خسارة أمام غريميو سجل سيدورف هدف بوتافوغو الوحيد. في الجولة 22 من الدوري لعب سيدورف أمام كروزيرو لكنهم خسروا ب3 أهداف. في الجولة 26 خسر بوتافوغو أمام غريميو. بعد نهاية الموسم تحديدا في 14 من يناير في عام 2014 أعلن سيدورف اعتزاله من ممارسة كرة القدم بعدما حقق 4 دوريات أبطال أوروبا و5 دوريات محلية، وأنهى مسيرته برقم قياسي لم يتم كسره حتى يومنا هذا.